يا حبيبي يا حسين يا حسين وراعيني يا خرجت زينب من خدرها تسحب أب يا للهواني سمعت ناعيا مرتلا يتلوه إحوال الحصان بصهلة يولولو وسرجه مهلهلو عينه جمر كوردة حمراء تبدو كالدهان دمعه قان كوابل يقطر من رأس العنان وظهره مبلل وجسمه منتحل ماذا به كلما طافت عليه زينب زاد انتحابا وبرجليه على هامته يحفو الترابا كلما تسأله عن خطبه صد الخطاب أسفا عض على أضراسه يخفي الجواب تارة يكبو على ركبته يجري لعابا تارة أخرى يلظي خده صغرا عقابا وويلا صابغا فروته من فائضين نحر خضابا ذيله يلطم وركيه عزا أنوى مصابا والثمي صدري وشمي من حقي زينب.